السلام عليكم، مرحبا بكم في قناه شيوات عزيزه. اليوم ان شاء الله جيت نشارككم واحد الوصفه زوينه هاد الوقيته ديال هاد البرد، الناس اللي كيعانيو من الكحبه ومن السخانه. انا هاد الوصفه هادي جربتها وعطاتني نتيجه زوينه، وقلت غنشاركها معكم باش كلشي ان شاء الله يستافد، لان هاد الوقيته هادي راه كلشي مريض بهاد البرد. هاد الوصفه هادي طبيعيه بمكونات موجوده عندنا في البيت ديالنا، كتصلح الناس اللي مرض وحتى الناس اللي بغاو غير الوقايه من هاد النزلات ديال البرد، راه كطلق لهم يشربوها، راه ما تدير لهم والو، بالعكس غتنفعهم. دابا ان شاء الله غندوزو المقادير. كما قلت لكم مقادير راه بساط وموجودين عندنا في الدار. عندنا هنايا هاد القرعه الحمراء تنديروا بها كسكسو، وعندنا سكينجبير كونطري، وعندنا الماء. وانتم عندكم الاختيار، بغيت انا جربتها بالماء عادي وجربت عاوتاني بالليمون تجي زوينه. لا بغيتو ديروها بالليمون، بالنسبه لبغيتو تعطيوها للاطفال ديالكم ديروها لهم بالليمون باش يزعموا صحاب لهم راه عصير ويشربوها، لان غتنفعهم في هذا البرد. راه زوينه كما قلت لكم، الناس اللي كيعانيو من هاد النزلات ديال البرد وحتى الناس اللي بغاو الوقايه منه راه تصلح لهم. دابا ان شاء الله ندوزو الطريقه. دابا غنديروا هاد القرعه. انا عندي هنا نص كيلو، نتوما على حساب الكميه بغيتو قياس قليل ديروا غير شويه. لا شحال من واحد بغى يشربها ديروا حسابه، لان هي راه كما قلت لكم مفيده وزوينه، تعطيوها حتى الاطفال ديالكم، راه ما يحسهمش البرد. وغادي نحكوا هاد السكينجبير، ما نديروش الطرف كامل، غندير غير شويه منه. دابا بعد ما حكينا هاد السكينجبير غنديروا تقريبا قياس شي معلقه صغيره، وغنديروا كما قلت لكم انا غنديروا دابا غير بالماء. نتوما لكم الاختيار، بغيتو ديروا بالليمون تا هو راه كيجي زوين. وبالنسبه للاطفال اللي بغيتو يشربوه ديروا بهم شويه العسل، ولكن العسل يكون مزيان. انا كنديرو غير هكا. انا هاد الوصفه هادي راه جربتها عطاتني نتيجه زوينه. كتصلح كما قلت لكم نزلات البرد، كتصلح الناس اللي فيهم التبوريش، جميع الانواع ديال هاد المرض ديال هذا راه تصلح لي هاد القرعه هادي، وصحيه وعندها فوائد كثيره اخرى. من غير هادشي كتحيد لنا حتى الناس اللي بغاو ينقصوا في الوزن، راه القرعه كتنقص لهم الوزن. دابا غنطحنوا هاد الخليط ونتلاقاو ان شاء الله. دابا بعد ما طحناه الشكل ديالها كما قلت لكم كيجي بحال العصير. ما ديروش ثقيله بزاف، ديروها هكا عادي بحال الشكل غطحنوا العصير. هاي كما قلت لكم هاد الوصفه هادي راه زوينه، كتقوي لنا حتى المناعه ديالنا. وبالنسبه للاطفال اللي هكا عندهم الكحبه ولا كتجيهم السخانه، عطيوها لهم كما قلت لكم ديروها لهم مع العصير الليمون، وديروا شي معلقه العسل هكا، ولكن العسل يكون مزيان باش تعطينا نتائج زوينه. دابا العصير ديالنا نتوما كما قلت لكم ما ديروش ثقيل بزاف وما ديروش خفيف بزاف. هاد العصير هذا راه زوين، عنده فوائد كثيره كما قلت لكم على هاد النزلات ديال البرد. وحتى الناس اللي كيعانيو من السمنه راه كتطلق لهم هاد الرقعه. كما قلت لكم ديروها هكا خضراء اولا صوبه، حتى الا درتوها غير صوبه حتى كتنقص لنا من زياده ديال الوزن. كما قلت لكم هاد العصير هذا راه زوين، كما كيصلح الناس اللي عندهم هاد المرض ديال نزلات البرد، اولا اللي بغى الوقايه من هاد نزلات البرد يشربهم. راه هانتوما غديروا غتذوقوا كيجي بحال العصير عادي، غير هو الاطفال ديروا لهم العصير ديال الليمون وشويه ديال العسل وتيقوي حتى المناعه. هاد الوصفه هادي راه زوينه وانا جربتها عطاتني نتيجه زوينه، وقلت ان شاء الله نشاركها معكم باش كلشي يستافد والله يشافي اي واحد مريض. وكيف ديما عجبتكم الوصفه اشتركوا في القناه وبارطاجيو هذا الفيديو مع الاصحاب العائله باش تعم فائده للجميع. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.